السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من بعد ما شفنا لي زانستركسيون كونديسيونيل سي اي سي سينو، ان شاء الله في هاد الدرس غادي نهضرو على لي زوبيراتور دو كومباريزون اي لي زوبيراتور لوجيك. دونك نبداو على بركة الله. أول حاجة نبداو بلي زوبيراتور دو كومباريزون. لي زوبيراتور دو كومباريزون هما دي زوبيراتور لي تيخليونا أننا نديرو دي كونديسيون ولا دي كومباريزون أونتخ لي فاريابل ولا أونتخ لي زيكسبرسيون ولا أونتخ لي فالور. أول اوبيراتور تلقاه هو لوبيراتور ايكال. لوبيراتور ايكال تيخلينا اننا نفيريفيو واش واحد دو فالور تيساويو بعضياتهم. كما شفنا من قبل لي فاريابل تيكونوا مكونين من 3 شوز: لو تيب، لو نون اي لا فالور. نورمالمون في ايكال هنا في الالغوريثميك غادي نعتبروا بان باش نطبقوا هاد لوبيراتور خاص هادوك لي دو فاريابل ولا دوك لي دو فالور يكون عندهم لو ميم تيب. Donc, on peut dire la comparaison, par exemple, entre une chaîne de caractères et entre un entier. تاني opérateur de comparaison عندنا différents deux. Différents deux ممكن نرمزو ليه بهاد الطريقة ولا بهاد الطريقة. La plupart des langages de programmation غنلقاو بأنه تترمز ليه على هاد الشكل. Différents deux هو العكس ديال إيكال أ، يعني تنفيريفيو واش هاد لا فالور est différente على une autre valeur. تالت opérateur عندنا هو supérieur à. كما تنعرفو معروف inférieur à supérieur ou égal، يعني بحال نقولو واحد الكومبينيزون ما بين supérieur à و égal تعطينا على الشكل و inférieur ou égal à. دونك باش تفهمو هاد لي زوبيراتور مزيان غادي نشوفو دابا ان اكزومبل. الوغ دابا نشوفو هاد ليكزومبل. عندنا واحد لونسومبل ديال لي زانستركسيون غادي نيكزيكوتيو ونحاولو نفهمو لي زوبيراتور اوبيراتور بار اوبيراتور. دونك أول حاجة عندنا لافيكتاسيون أ تنعطيوها 10. أبخي غادي نشوفو هنا عندنا لوبيراتور سوبيريور إيكال. باغ إكزومبل هنا كون كانت أ سوبيريور ا 10 غتكون فو، لحقاش 10 ماشي سوبيريور ا 10. مي عندنا هنا ليغاليتي، يعني أ ممكن تكون سوبيريور أو إيكال ا 10. دونك هنا غتكون فغي. هنا لحقاش عندنا لا ميم سوا كانت فغي سوا كانت فو غدوز لبي لافيكتاسيون ديال بي بار 5. غندوزو دابا نفيريفيو واش ا ايكال 10، يعني هنا ليغاليتي يعني غتكون فغي. غادي دوز غادي تافيشي لينا فغي. ابخي غنفيريفيو واش بي ديفيرون على 5 فو، لحقاش بي ايكال 5 ماشي ديفيرون على 5، دونك غتافيشينا فو. وهذا كان واحد ليكزومبل ديال لي ديفيرون زوبيراتور لي شفنا. دونك دابا ندوزو لي زوبيراتور ديال لوجيك، يعني اللي تنستخدموهم في لي كونديسيون. دونك لي زوبيراتور لوجيك عندنا 3 زوبيراتور لوجيك. عندنا اي اللي تنرمزو ليها سوا بهاد كاركتير سبيسيال ولا باند، او لوجيك اللي تنرمزو ليها بهاد الكاركتير اللي تنديرو الت غرون 6 ولا تنرمزو ليها بأوغ على حساب اللونغاج. على حساب حنا هنا في الالغوريثميك غنخدمو سوا بهادو سوا بهادو، سي لا ميم شوز. هنا في النون لوجيك تنرمزو ليها سوا بنوت سوا بهاد الكاركتير سبيسيال. دونك لي زوبيراتور لوجيك لوتيليزاسيون ديالهم ولا امتى تنحتاجوهم باش نديرو كومبينيزون اونتر لي كونديسيون. باغ اكزومبل تنبغيو نفيريفيو واش ا supérieur par exemple à 10 et b égale à 5 par exemple. Donc باش نفهمو مزيان هاد لي زوبيراتور نشوفو دابا ان اكزومبل. دونك نشوفو باغ اكزومبل هاد لورغانيغرام. هاد لورغانيغرام غادي نبداو ليكزيكسيون ا درنا افيكتاسيون افيك 10 b افيك 5. دونك هنا عندنا واحد الكومبينيزون. دونك هنا عندنا واحد الكومبينيزون entre deux conditions. عندنا a égale à 10 ان بي ايكال 5. دونك هنا ان تعني بان خاصو تكون هاد الكونديسيون فغي وهاد الكونديسيون فغي عاد تكون هاد ليكسبرسيون كامله فغي. دونك الا دزنا باغ اكزومبل هنا غادي نلقاو فغي. علاش؟ لحقاش ا ايكال 10 اي بي ايكال 5. دونك من بعد هنا عندنا بي ديفيرون على 5 او يعني او بي ديفيرون على 6. دونك بي ديفيرون على 5 سي فو مي بي ديفيرون على 6. دونك هنا فاش تكون عندنا او يعني سوا يكون هذا صحيح سوا يكون هذا صحيح.
دونك هنا هاد ليكسبرسيون غتكون تكون صحيحة. علاش؟ لحقاش بي ديفيرون على 6 يعني إلا درنا غادي تكون لا فالور فغي. دونك هكذا شفنا لي زوبيراتور دو كومباريزون، شفنا لي زوبيراتور لوجيك. ان شاء الله في الدرس الجاي غادي نشوفو l'instruction conditionnelle selon le switch. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.